الموديلات اللي كيكونوا محقورين في العلاقه، هو هذا الموديل هذا. عرفتوا شحال من وحده شافتو وحتى شي وحده ما فكرت تقيسو. شوفوا البنات كي كيجي ملبوس، شي حاجة classe غزاله. هذا البنات راه ديال المبره، والباقي راه هو كريب. بالنسبة للشال ديالو راه كيجي لاصق فيه، وفيه ال rappel ديال هذا ال gris هذا من هنايا ومن هنا، وليداتو راه مشبرين، عنده هنا واحد لاستيك. موديل اللي هو خفيف وعملي، تقدروا تعتمدوه يوميا، ملي ما تلقاو ما تلبسوه تحرف لكم كديروه. زائد الثمن ديالو مناسب جدا البنات، هذه دايرة 350 درهم فقط لا غير، 350. وراه تلبس، راه انا كنلبس L، تلبسها مولات L، XL، 2 XL، كنظن حتى 3 XL تلبسها. شفتوا راه هي واسعة وكتجي انيقه في نفس الوقت. انا درت.